يا خوتي شوفوا الجزائر، الله يبارك، شوفوا ما شاء الله، تقول هذه راها نيويورك ما راهاش الجزائر. شوف الله يبارك، شوف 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 شوف، الله يبارك. تعرفوا علاه خوتي الجزائر كما هاك؟ لان الحمد لله والشكر لله ما راهاش مطبعه. شفت اخوتي الجزائر ما راهاش مطبعه. شوف كل شيء راهو جديد، طاكسي، كل شيء، الدنيا راها نظيفه. شوف الجزائر تاعنا، شوف شوف، شفت البلاد اللي ما راهاش مطبعه. شفت اخوتي، حنا ماشي كيما ناس اللي راهم مطبعين. شوفوا اخوتي، شوف هذا la gare تاع ال train ماشي مطار. شوف اخوتي، ها شوفوا الدنيا الله يبارك. ها لاس فيغاس خوتي، ها شوفوا نظام. ها هو البنك الشعبي نتاعنا، البنك الشعبي شركة يعني عالمية معروفة على الصعيد العالمي، ها تاع الجزائر ما شاء الله. واخا فيها الدراهم ما تصرفش، المهم راها معروفة. يعني واش يقدموا؟ يمكن ساندويش. ها شوفوا، ها شوفوا ما شاء الله، ها شوفوا مطار، ها ماشي مطار يا ودي، هذا la gare تاع ال train.